السلام عليكم. اليوم park جديد، ما اعرف شنو اسمه، هياته اسمه، ما لحقت اصور لكم اسمه. المهم هذا ال park بمحاذاة النهر، اللي يريد يصيد اسماك واللي يريد يسبح واللي يريد يقعد يشيش مثلنا وينرقل ويعيش حياته يجي هنا. ال park مجاني وقريب جدا. يلا ارويكم داخل. هذا هو اسم ال park، Bonnie Pastor. لا ما اعرف اقرا، انتوا اقروا وعرفوا انتوا بنفسكم شنو اسم ال park. يلا خلينا نخش جوا ارويكم. شوفوا الجمال، نصي الصوت اللي يجيني حقوق. شوفوا هذا ال park ايش قد حلو. هذا الشارع بمحاذاة النهر، اللي يريد يصيد اسماك، اللي يريد يسبح يعيش حياته هنا. هذا مكان اللي يحب، اللي عنده دراجات ويجي يريد يلعب بايسكل. عادي هنا الناس تسبح واللي يصيد سمك. وشوفوا الخريطة هنا، احنا محاذاة النهر، هذا James River. مكان رائع، أنصح به جدا. هسه أحط لكم العنوان تحت الفيديو. شوفوا إن أنا ناس تسبح. اللي عنده قارب طبعا يريد يلعب بيه هم يقدر يجي. هذا هو المكان، أحلى مكان للشيشة، أحلى مكان للنرجيلة، على ضمانتي. تعالوا نرجلوا وادعوا لي. شوفوا الناس هنا جايين يقرون واحنا جايين نرجل. شفتوا الجمال؟ تعالوا ارويكم هذا منه. هاي اللي يريد ينزل يسبح. الجو يجنن. يسبحون، التيار مو قوي، مو دافي، مكان حلو. سأحط لكم العنوان تحت الفيديو اللي حابب يجي. هناك اكو باط وواز. الوز يصيد سمك. يلا تعالوا لهذا المكان، اشجعكم. راح انهي الفيديو، مع السلامة.